السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم يسر. اللهم امين يا رب العالمين. ان شاء الله يجيب الرزق. شي بخير. الحمد لله، الله يهديك. يعلم لنا. يا لي ما ينسالو. الله يفتح. شي دابا اليوم بالليل ان شاء الله شي. اييه غيخرج ان شاء الله مع ديك 3 4 في الصباح. 3 4. 4 في الصباح غادي يخرج. هادشي الفلايك هادشي. اه ديال هادشي ديال الصيد التقليدي. اش كيتسمى دابا هذا؟ الشعرة. الشعرة. دابا كل منطقة واش كيقول لها؟ كيقولوا ليه سميتو ال parangli. Parangli. دابا هنا كتقولوا في الصويرة الشعرة. كنقولوا حنا الشعرة. مزيان. هذا الصيد التقليدي. الصيد التقليدي بطبيعة الحال، الصيد التقليدي. كي يكالوا بيديهم، يلوحوا الخيط بيديهم. ما كاين لا trail لا والو. ولاو كيجبدوا بيديهم. ما بيديهم. يعني قلنا كل فلوكة تخرج بجوج الصنابق. جوج السنوات. مزيان. كيخرجوا كلها جوج بحرية، الرايسة وحدة. خرجوا. المهم. كيكالوا داكشي كي جوج بحرية، الفلوكة دابا فيها جوج ديال البحرية وموس. وكيس إيه، موس هذا فوق ذاك. فوق لاكار كيصنصي ليهم. كيربط وين؟ الفلوكة. الغسال عاوتاني كاين الغسال تا هو اللي كيغسل الفلوكة بوحدو. الدراري تيغسلوا. دابا في كل فلوكة تبارك الله كيعيشنا. ولا فلوكة كيعيشوا فيها بزاف كاين ديال الناس. الغسال، كاين الزلاق، كاين مول الكروسة، كاين الكروسة، كاين اللبار. كاين اللبار، كاين مول السردين اللي كيشد لهم السردين تا هو. كيشد لهم السردين، كاين هذيك. شحال من صندوق ديال السردين تقريبا خصك لهاد الجوج؟ هاد جوج سنيخات، جوج سنيخات. جوج صناق ديال السردين. بارك. بارك خالتي. دابا هادو باقي هذا ما مصنصيش تا هو الطعام. هادوك تما. لا هادوك ما خارجينش. ياك. المهم بحال هكا خارجين. كنطعم لهم. كنطعم. غدا ان شاء الله يدخلوا مع ديك 11 12. هادو صحاب الريمو يدخلوا 10 11. وكاين فليك اخرين اللي عندهم 4 د البحرية. هادوك كيجيو. تيجيو مقادين مستفين ليستي. هادوك عاوتاني كيدوا الماء يرقاو. وبين السناره والسناره شحال تكون تقريبا؟ من براصه جوج برايس، براصه ونص. هكاك براسه ونص، كاين اللي كيدير جوج. يا ما تكونش قريبه بزاف، براسه ونص هي. يعني هذا فيه 12 مية ديال السناره تكون فيه كيلومتر و200 تقريبا. هو هذاك الحساب هذاك. جوج السنان تكون فيهم 2 كيلومتر و400 متر. 2 كيلومتر و400 متر. تقريبا هادشي اللي يكون فيه. مزيان. وكاين واحد شي فليك عاوتاني كيدوها صندوق واحد، هذاك ديال السمطه. هذوك صحاب السمطه هذوك كيضربوا الطريق. تيمشيو بعاد. تيمشيو 5 السوايع. 5 السوايع. كاين اللي كيمشي. هادو ما كيبعدوش هادو. هذوك ربع ساعة ويلوحوا. صافي عند الجزيرة. حاجة الكوشطه. لا كثروا نص ساعة ديال. شحال ديال الوقت كيتطلب دابا باش تكمل هاد الصندوق دابا؟ دير فيه ساعة ونص. مزيان. جوج الصناق 3 السوايع. هو هادشي راه بنادم كيكون ديما يوميا. غدا ان شاء الله نجي نشوفوا الحصيلة. اييه. فليك ملي ندخل نشوفوا عاوتاني. مع الصباح. مع الصباح. هنا يجيبوا هادشي معرم وغادي تعاود تصفية عاوتاني. تليستيه وتصنصيه. عاوتاني. عاود تصنصيه. الله يجيب الرزق. ديما هادشي كدير. مزيان، كل نهار ورزقو. ورزق عاوتاني كل نهار ورزقو. هذه هي الحنطة. هذه هي طرف الخبز الحلال هو هذا. اللهم يسر وتسخر، الله يسر، الله يسر مزيان. هذا هو الصندوق ديال البارح اللي نسيتي. الناس مع الصباح داخلين دابا كنصفوا لهم ال matériel ديالهم. خصك دابا عاوتاني تصفية تا عمر. صناره بصناره. تعال هنا. هي 3 ديال 9. 3 la bande. يعني هاد الخبلات هادو كامل، واحدة، جوج، ثلاثة، فيهم هاد ثلاثة la bande. ما يخدموا، حنا نصفوا. ودابا البحري مشى يرتاح. غير دابا راه مشاو يتحاسبوا. تحاسبوا، يطلعوا بحالهم، يرتاحوا شوية ثاني. وال patron يجيب لنا هذيك البركه. ايوا، ويجيب لكم السردين. ويجيب لنا السردين باش نعاودو نسلسلو. هاك تنسوا الطعام عاوتاني. ونصفوا. شحال يشد لك ديال الوقت دابا هذا في التصفية عاوتاني؟ تقريبا بحال بحال. بحال بحال. ساعة ونص. ساعة ونص ساعة. مزيانة الخدمة، البحري كيرتاح بعدا، كيتعلم. يربح الوقت. إيه، شوية الوقت. والبحري. مزيان مزيان هاد الشيء، اللهم يسر الله يسر، الله يكرمك، الله يعطيك الصحة.